الفلاح ما كيبغيش يبيع بهذا الثمن. صافي ما مسلكاش. ما مسلكاش. هادشي اللي كاين اخوتي، انتم كتسمعوا الفلاح معكم مباشره، كيقول لكم راه ما مسلكاش، واخا 120 قال لك كاين تماره وكاين السقاط غالي. المهم الله يدير الخير وصافي. والسلام عليكم، تحياتي لكم. اليوم راحنا متواجدين اقليم مولاي يعقوب في السوق الاسبوعي ديال الحمريه بتاريخ شهر 12 في 4 2025. والثمن ديال الزيتون راه اصبح من 5 دراهم حتى 7 دراهم، كل حاجة وثمنها. بالنسبة للمليح راه وصل 7 دراهم. وهذه هي الاجواء، ننقلوا معكم الاجواء والاثمنه ديال السوق. تحياتي لكم معلم. السلام عليكم، شحال وصل الثمن ديال الزيتون هذا النهار في السوق الاسبوعي ديال الحمريه؟ اخويا، السوق ديال الخميس الحمريه، الثمن ديال الزيتون من 5 دراهم 7 دراهم. 5 دراهم 7 دراهم. شنو زعما الفرق ما بين ديك ديال 5 دراهم و 7 دراهم؟ ديك 5 دراهم مثلا شحال كيعطي في المية، وديال 7 دراهم شحال كيعطي؟ دراهم كيكون ناقص شوية في ال rendement، وكيكون حتى في الرق كيكون رقيق شويه، ماشي بحال ديال 7 دراهم. وزعما واش ديال كيكون ديال السقا ولا وديال البور؟ السقا 5 دراهم كيكون ديال السقا، ماشي ديال البور. يعني الزيت ديالو كتجي مبدله على ديال لا، مزيانه، غير ناقصه في ال rendement. في ال rendement، بحال دابا تقدر تعطي مقل من 14. 14، 13، 15، الاخر كيعطي 20، مول 7 دراهم يعطيك 20 يطر. ماشي السوق طلع شي شوية هاد النهار هذا؟ اليومين هذه كاينه الشتا. الزيتون راه دار في تيسا في قرية با محمد غير 4 دراهم، 3. اخويا، ديك الساعات كانت الشمس، كان بنادم كيسقط. دابا على حساب هاد الشتا اللي دازت بنادم راه حابس من الخدمه، داكشي علاش تنغش شوية السوق. الفلاحة ما كيبغيوش يبيعوا ب 4 دراهم. دابا واش حساب دابا السقاط. شوف دابا الزيتون نقص الثمن ديالو، واش بسبب ما كاين السقاط؟ السقاط غالي. السقاط غالي. السقاط غالي، ما كيلقاوش السقاط وما قبلوش الزيتون بهذا الثمن. وان شاء الله في ايام واحدة الجاية واش يطلع ولا هو؟ داكشي كيبقى ديال الله. او بالنسبة للخير راه موجود. خير موجود، لكن داكشي كيبقى. انت كفلاح شنو بان لك زعما في اثمنه الزيتون، تطلع ولا تهود؟ الفلاح ما كيبغيش يبيع بهذا الثمن. صافي ما مسلكاش. ما مسلكاش. هادشي اللي كاين اخوتي، انتم كتسمعوا الفلاح معكم مباشره، كيقول لكم راه ما مسلكاش، واخا 120 قال لك كاين تماره وكاين السقاط غالي. المهم الله يدير الخير وصافي. نصاوب لك وحده بحالها ولكن على القياس ديالها. المهم اخوتي، هاد السليعه هادي بالنسبة للسليعه راه واصله 7 دراهم، 7 دراهم. هو المليح كاين ولكن الثمن حتى هو كاين. السلعة زينه. السلعة زينة تبارك الله، ولكن الثمن حتى هو زين.